قصة النهاردة قصة غريبة وعجيبة. قصة حقيقية موثقة بالزمان والمكان، وفيها كتير من الأحداث والمواقف اللي بتقترب من الخيال. وصاحب القصة عنده مواهب وقدرات بيقدر يتقنها ويستخدمها في الأوقات اللي بيحتاجها، وما كانش فيه أي شيء يقدر يمنعه من الهروب من السجن مهما عملوا من حراسة مشددة أو احترازات أمنية، ولذلك أطلقوا عليه الساحر وفنان الهروب من السجون. يوشي شيراتوري مواطن ياباني من محافظة أوموري، من مواليد 31 يوليو سنة 1907. في فترة مبكرة من حياته عمل في أحد المتاجر، بعد كده عمل كصياد، واتنقل في عديد من الوظائف، ولكنه كان بيفشل في الحفاظ على وظيفته في كل مرة. وكان معروف عنه أنه صبي شقي ولم يجد وسيلة أمامه إلا الاتجاه للمقامرة والسرقة. تزوج وأنجب طفلة، وكانت طريقته في الحصول على المال هي السرقة عشان يقدر يوفر احتياجات أسرته. في عام 1933 تم القبض عليه بعد الاشتباه في تورطه في عملية سطو وقتل، وهو الاتهام اللي أنكره طول حياته، وادعى إنه أجبر على الاعتراف تحت الضرب والتهديد، وتم وضعه في سجن أموري اللي بيخضع لحراسة مشددة. في عام 1936 وبعد 3 سنين من السجن وسوء المعاملة اللي وجدها من حراس السجن والضرب المستمر كل يوم، بدأ يفكر في الهروب، واكتشف ثغرة في روتين الحراس، ووجد فجوة بين تناوب حراس الدوريتين حوالي 15 دقيقة. في أحد الأيام الساعة 5:30 صباحا تمكن بواسطة سلك معدني أخده من دلو خشبي بيستخدمه السجناء للاستحمام من فتح باب زنزانته وفتح باقي الأبواب الأمنية، وكانت دي أحد الأمور اللي بيجدها، ووضع كتلة خشبية رفعها من أرضية السجن مكان نومه ليخدع الحراس إنه نايم، والخدعة دي ادت له وقت للهروب لأبعد مكان قبل ما يكتشف الحراس هروبه. في الصباح لما أيقظوا الحراس جميع السجناء اكتشفوا أن شيراتوري هرب واختفى من زنزانته، ولكن بعد 3 أيام تم القبض عليه وهو بيسرق بعض الأشياء من المستشفى، وتم إعادته إلى السجن والحكم عليه بالسجن مدى الحياة مع وضع حراسة محكمة عليه. في عام 1942 وبعد 6 سنين من هروبه الأول وانشغال اليابان في الحرب العالمية الثانية تم نقله لسجن إكيتا، ولكن في السجن ده بيتعرض مرة تانية للمعاملة السيئة أكتر من المرة الأولى، والعمل طول اليوم مع النوم على أرضية خرسانية، وكان ده عقاب على هروبه وإنه يكون عبرة للسجناء الآخرين. وضع شيراتوري في زنزانة منفردة كانت ضيقة جدا، وليس بها إلا نافذة على الباب ونافذة على سطح الزنزانة العالية، وتم تقييد إيديه لمنعه من الهرب. الشخص الوحيد اللي كان لطيف معاه وبيعامله معاملة جيدة كان هو المأمور كوباياشي، اللي لم يضربه أبدا وكان بيطمئن عليه بصفة دايمة، ودي الحاجة الوحيدة في السجن اللي خلته غير محبط وجعلته بيريد أن يعيش ويتمسك بالحياة. في 15 يونيو سنة 1942 تفاجأ الحارس اللي كان بيتفقد زنزانته بأنه غير موجود، ولا يوجد في الحجرة سوى المرتبة والقيود اللي فكها، واختفى ولا يوجد له أي أثر. كان يوميا بيفك قيوده وبيتسلق الجدران وبيقوم بخلخلة النافذة في سقف الحجرة وساعده إطارها الخشبي مرة بعد مرة على خلعها، ثم يعود وضع نفسه في القيود مرة تانية، وكان خبير في فك القيود وبينفذ ده بكل سهولة، واستغل أحد الأيام العاصفة عشان تخفي صوت خطواته واستطاع الهرب. بعد 3 شهور من هروبه قرر فجأة انه يزور المأمور كوباياشي ببيته الوحيد اللي عطف عليه وعامله معاملة جيدة، ورغم دهشة المأمور الا انه استقبل شيراتوري وقدم له الطعام والشراب، وبدأ شيراتوري في شرح انه على استعداد للاستسلام طالما سمح له بالطعن في قضيته، واراد في نفس الوقت اظهار ازاي بيعامل السجناء بطريقة غير انسانية في السجون اليابانية، والتنفيذ ده كان بيحتاج لحد يساعده، ورأى في المأمور كوباياشي هذا الشخص، ولكن المأمور استغل فرصة وجود شيراتوري في الحمام واتصل بالشرطة، وبعد وقت قليل تم القبض عليه ورجع للسجن. وبسبب محاولته التانية للهروب أضافت المحكمة 3 سنين سجن عليه لتصل مدة سجنه إلى 26 سنة. طلب أن يتم حجزه في مدينة طوكيو لأن الجو دافي أكتر وأنه لا يستطيع تحمل الجو البارد في شمال اليابان، لكن لجنة القضاء رفضت طلبه وأرسلوه لسجن أباشير الشديد البرودة في شمال البلاد، وهو سجن بيعرف باسم جحيم الشتاء، ولم يتمكن أي مسجون من قبل من الهروب منه لأنه محاط بالثلج من جميع الجوانب. في عام 1943 وبعد نقله لسجن أباشيري تحولت حياته إلى جحيم، فدرجة الحرارة في السجن بتقل عن درجة التجمد، علاوة على تعرضه للضرب كل يوم وحبسه في زنزانة مفتوحة مكبل اليدين. أدت هذه المعاملة السيئة في أحد المرات أنه يخرج عن شعوره ويغضب، وقام بمهاجمة الحراس وقام قدامهم بتكسير القيود اللي كانت على إيديه. فوجئ الحراس بقدرته على كسر القيود وقال لهم أنه في يوم من الأيام سيهرب من هذا السجن، وأدى ذلك إن سجن أباشيري قام بتصميم سلاسل خاصة بتربط إيديه ورجليه وبيصل وزنها ل 20 كيلو جرام، وصممت هذه القيود بدون ثقب للمفتاح
ولا يمكن إزالتها إلا بواسطة حدادين يجوا مرة واحدة كل عدة أسابيع، وبيستغرق فك هذه السلاسل والقيود ما يقرب من ساعتين. علاوة على هذه القيود كانت الزنزانة مصنوعة من الدروع وفتحات النوافذ صغيرة جدا، وبسبب هذه القيود كان بيتحرك بصعوبة، وبسبب ايديه المربوطة ورا ظهره كان بياكل مثل الحيوانات. علاوة على انهم كانوا بيقدموا له نصف وجبته الغذائية لإضعاف جسمه. كان الوقت الوحيد اللي بيشعر فيه بالحرية لما يجي الحداد ويزيل السلاسل والقيود من عليه، وبيذهب للاستحمام وتنظيف جروحه بسبب القيود واللي كانت موبوءة بالديدان. وجعلت هذه الظروف الصعبة شيراتوري يتظاهر بالاستسلام عشان يوهم الحراس بذلك. بعد 6 شهور وانتهاء فترة الشتاء وبدأ الجو يصبح دافئ، بدأ يستعيد قوته الجسدية. وفي أحد ليالي شهر أغسطس سمع السجان صوت غريب زي صوت خطوات على السطح، ولما فحص زنزانته وجدها فاضية، وما كانش هناك إلا ملابس السجن اللي طواها بشكل جيد والقيود اللي أزالها. ولكن إزاي تمكن من الهرب بعد كل الإجراءات والاحترازات اللي هم عملوها؟ خطة شيراتوري للهرب بدأت قبل 6 شهور، وما كانش بيملوا غير الوقت والصبر. في كل يوم لما كانوا بيقدموا له الطعام كان بيحتفظ بكمية بسيطة من حساء الميسو، وبيقوم بسكب جزء منه على الأصفاد في أماكن حددها، واستفاد من محتوى الملح في الحساء اللي بتسرع من صدأ وتآكل القيود. وبدأت هذه الطريقة بتأتي بالنجاح عندما بدأ أحد المسامير الموجودة في السلاسل في الفك والانفصال، واستخدم المسمار ده في فك باقي المسامير التانية. وبعد كده تبقى مشكلة واحدة، وهي إن فتحة الزنزانة كانت أصغر من جسمه، ولكن كان لديه موهبة أخرى وهي موجودة عند القليل جدا من الناس، وهي تحريك مفاصل جسمه. واستطاع إنه يخترق الفتحة الصغيرة في باب زنزانته، وإنه يتسلق الجدار ويهرب عبر النافذة المكسورة على سطح السجن. أوفى شيراتوري بوعده للحراس بالهروب من سجن أباشيري. بحث الحراس عنه في كل مكان ولكن لم يجدوه، واستكانوا لفكرة أنه لن يكون قادر على تحمل درجات الحرارة الباردة، وإنها مسألة وقت قبل ما يتجمد ويموت أو تاكله أحد الدببة. لذلك قرروا في النهاية التوقف عن البحث، وكان الوحيد اللي تمكن من الهروب من هذا السجن. بعد فترة اعتقدوا انه مات، ولكن هذا الافتراض كان خاطئ، وكان شيراتورو ما يزال على قيد الحياة بعد ما وجد حفرة منجم مهجور في احد الجبال واختبأ فيها، وما حاولش العودة الى منزله لانه كان عارف ان الشرطة هتنتظره هناك. فضل لمدة عامين بيعيش في هذه الحفرة، وبياكل البذور والحيوانات البرية مثل الأرانب وسرطانات البحر اللي كان بيتمكن من صيدها بعد ما لاحظ طريقة صيد الدببة للأسماك. بعد مرور سنتين عاش فيهم في هذا المكان وانعزل فيهم تماما، تملكوا الفضول انه ينزل من الجبل ويذهب لقرية مجاورة، ولكنه فوجئ بان الكتابات الانجليزية ملأت الشوارع، واختفت الملصقات والاعلام اليابانية. ومسك صحيفة قديمة وبدأ يقرأ فيها، وعرف بالتفجيرات وبقنابل هيروشيما وناجازاكي وان اليابان اتهزمت في الحرب العالمية الثانية. فلما عرف كده حس انه لم يعد في حاجة للاختباء، وان النظام اللي استولت عليه امريكا بيعني انه لن يتذكره احد ولن يطارده احد بعد ذلك، فقرر العودة لمنزله في أموري. وبعد المشي لمدة 15 يوم وصل لمدينة سابورو، وحس بالجوع ووجد حقل طماطم فبدأ يأكل منه، ولكنه فوجئ بصاحب الحقل بيهاجمه، واعتقد انه الحرامي اللي بيسرق منه بصفة دايمة، وقام بينهم شجار أدى إلى إصابة صاحب الحقل ببطنه مما أدى إلى وفاته. وتم القبض عليه من الشرطة مرة أخرى، وبعد وقت قليل أدركت الشرطة أن الشخص اللي اعتقلوه هو فنان الهروب من السجون يوشي شيراتوري. أصبح الحكم عليه أشد قسوة، وعليه الآن إنه يواجه عقوبة الإعدام لهروبه 3 مرات من السجن وقضية القتل الأولى اللي اعترف بها. وفي عام 1947 تم نقله للسجن الرابع، سجن سابورو، في انتظار إعدامه. مع سجله الحافل في الهروب اتخذ سجن سابورو كل الاحتياطات اللي بتمنع تكرار هروبه، وجعلوا فتحات الزنزانة أصغر من رأسه مع مراقبة من 6 حراس على مدار 24 ساعة. مع هذه الأوضاع لم يكن لديه أي فرصة للهرب، وظهرت عليه علامات الاكتئاب، وكان بينظر بصفة مستمرة لسقف غرفته، وبدأ يقضي معظم وقته في النوم وبيرفض الاستيقاظ. فاعتبر الحراس أنه وصل لمرحلة اليأس. ولكن الخطأ الأكبر اللي هم فعلوه إنهم ما حطوش قيود على إيديه، ظنا بإن كل الإجراءات اللي أخدوها هتحبط أي محاولة منه. وحاول شيراتوري عدم إظهار أي تصرف أو سلوك مشبوه. وفي أحد الأيام وبعد نداء الحراس عليه وعدم استجابته، قرر المأمور إنه يفحص زنزانة شيراتوري، ولكن الجميع تفاجئوا بما رأوه. فاللي كان تحت البطانية مش شيراتوري، ولكن لوح خشبي أرضي بيشبه الجسم البشري، في حين اختفى شيراتوري دون أثر. لكن كيف هرب هذه المرة؟
كان سلوك شيراتوري المحبط ونظره المستمر للسقف ونومه الدائم محاولة منه لصرف الحراس عن خطته للهرب، ولكن كان كل الوقت ده استغله شيراتوري في الحفر تحت الأرض تحت فراشه بواسطة وعاء الحساء، وحفر طريق استطاع منه الهرب. وبكده تمكن شيراتوري من الهروب من السجن 4 مرات ومن 4 سجون مختلفة في اليابان. وبعد سنة من هروبه بدأ شيراتوري يشعر بالتعب من إنه يفضل عايش هربان. وفي صباح أحد الأيام من عام 1948 كان شيراتوري في مستوطنة موجودة في منطقة سابورو، وفوجئ بشرطي بيجلس جانبه بالصدفة وهو يدخن سيجارة. وبدأ الشرطي بالحديث مع شيراتوري اللي حاول التزام الصمت وعدم الحديث في البداية حتى لا يثير شكوك الشرطي. حتى تم اتخاذ إجراء غير متوقع من الشرطي عندما عرض على شيراتوري سيجارة اللي تأثر بذلك، حيث أن السجاير كانت من الكماليات في اليابان في هذا الوقت. شعر شيراتوري بالطيبة والمعاملة الجيدة اللي لم يشعر بها أبدا من الضباط والحراس اللي كانوا دايما بيضربوه وبيعذبوه. وأثناء تدخينه السيجارة قال اسمه بالكامل للشرطي وقال له إنه هارب من سجن سابورو قبل عام بالإضافة ل3 سجون أخرى، وأثناء اعترافه بكده كان مستعد لكل العواقب، وألقت الشرطة القبض عليه دون أي مقاومة منه. وجرت المحاكمة مرة أخرى ولكن بشكل مختلف بسبب استسلام شيراتوري وبسبب نظام العدالة اللي اتغير، واستمعت له هيئة المحلفين واعتبرت حقيقة وفاة المزارع إنها عمل محتمل للدفاع عن النفس، وإنه في كل مرات هروبه لم يؤذي أي أحد من الحراس اللي كانوا بيضربوه ويعذبوه. وبدأت هيئة المحلفين تتعاطف مع شيراتوري وألغت حكم الإعدام واستبدلته بالسجن، ووافقت على احتجازه في سجن بمدينة طوكيو. وبعد محاكمته تم نقله لسجن فوتشو وعومل بشكل جيد من الحراس، وقضى في هذا السجن 14 سنة ثم تم إطلاق سراحه. هذه المرة وبعد كل هذا الوقت الطويل أصبح أخيرا رجلا حرا طليقا. عاد شيراتوري إلى أموري لرؤية ابنته بعد وفاة زوجته، وتوفى في عام 1979. بسبب الرحلة الغير عادية ليوشي شيراتوري فنان الهروب من السجون بيعتبر الآن شخصية بتقترب من البطل في المجتمع الياباني، حتى إن شخصيته محفوظة في مجسم في سجن أباشير. دائما مرحبا بكم ودمتم بخير.